لو حضرتك هتسافر السعودية ومحتاج تحجز تذكرة الطيران والحجر المؤسسي ومش عارف الطريقة ازاي ومحتار تعمل ايه، يبقى الفيديو ده علشانك. خليك معايا لنهاية الفيديو، هشرح لك طريقة الحجز اونلاين لتذكرة الطيران وكمان الإقامة في الفندق الخاص بالحجر المؤسسي، سواء كنت لوحدك أو معاك الزوجة والأولاد. حضر مشروبك المفضل وركز معايا للنهاية، ولو لقيت إن الفيديو مفيد ياريت تدعمنا بالاشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش اللايك الجميل عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس، لأن بالفعل ناس كتير محتاجين يسافروا ومش عارفين يتحركوا في أي اتجاه. ولو حضرتك بتشوفني لأول مرة ما تنساش تشترك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي الأعزاء، ركزوا معايا في الفيديو ده لأنه مهم جدا، وياريت ما تعديش أي حاجة منه لأنه كله موصول ببعضه. وتعالوا ندخل على الموقع الخاص بحجز الطيران والحجر المؤسسي، وهسيب لكم الروابط كلها تحت في الوصف أسفل الفيديو. وتعالوا الأول نروح جريدة الوطن الإخبارية، واللي منها هنتعرف على طريقة الحجز سواء من خلال الخطوط السعودية أو طيران ناس أو طيران النيل. ومن جريدة الوطن الإخبارية طريقة حجز طيران مع حجر صحي مؤسسي للمسافرين ورابط الحجز. وهنا بننزل تحت يا شباب، وهنا في عندك باقات الحجر الصحي المؤسسي لدخول السعودية. قامت المملكة العربية السعودية باعتماد باقات مخصصة لدخول المسافرين إلى أراضي المملكة، حيث تتضمن هذه الباقات العديد من الخدمات مثل خدمة وجبات الطعام وفحوصات كوفيد 19، بالإضافة إلى مواصلات المطار ومن ثم الإقامة لمدة 4 أيام. وتتمثل هذه الباقات في التالي: في عندنا باقات 3 نجوم، وباقات 4 نجوم، وباقات 5 نجوم. وهنا طريقة حجز طيران السعودية مع حجر صحي مؤسسي. تتمثل طريقة حجز الطيران السعودي مع حجر صحي مؤسسي من خلال الإنترنت عن طريق الرابط الإلكتروني الخاص بهذه الخدمة، وذلك من خلال اتباع الخطوات التالية. في البداية يجب على المسافر الدخول إلى الرابط الإلكتروني الخاص بحجز باقات الحجر المؤسسي للطيران السعودي. من هنا لو حضرتك بتضغط هنا بينقلك على الموقع الخاص بحجز الحجر المؤسسي. وفي الخطوة التالية يقوم المسافر بالضغط على باقة التالية: أرغب بحجز طيران مع باقة الحجر المؤسسي. ثم بعد ذلك يقوم المسافر باختيار تفاصيل الرحلة ذهاب وعودة أو ذهاب فقط، اللي هي طريقة الحجز العادية اللي كلنا بنعملها يا شباب، وهنشوفها دلوقتي مع بعض. وبعد الاختيار يضغط المسافر على زر بحث وبتجيله الرحلة. وهنا طريقة حجز طيران ناس مع حجر صحي مؤسسي، نفس الخطوات. بتضغط هنا على الرابط الخاص بطيران ناس. وعندك هنا تالت حاجة طيران النيل، برضو بنفس الطريقة بتضغط هنا وينقلك على الموقع الخاص بطيران النيل. وتعالوا مع بعض نشوف حجز طيران السعودية. لو ضغطنا هنا نقلنا على الموقع الخاص بالحجر المؤسسي، وهنا باقات الحجر المؤسسي لدخول المملكة العربية السعودية. زي ما احنا شايفين جميع باقاتنا تشمل جميع وجبات الطعام، 2 فحص كوفيد 19، مواصلات المطار مسار واحد، الإقامة 4 ليالي. فدي الباقة يا شباب، يعني فيها الحجر، فيها الإقامة داخل الفندق والوجبات ومرتين فحص كوفيد 19 والمواصلات من المطار للفندق، اللي هو هياخدك من المطار يوديك الفندق مسار واحد، وإقامة 4 ليالي داخل الفندق. وعندنا 3 اختيارات. أول اختيار باقات حسب الرقم المرجعي للحجز PNR، خيارات الباقات حسب حجز رحلة الطيران الخاص بيه. وهنا في عندك الرقم المرجعي اللي هو PNR، اللي هو زي كده زي ما احنا شايفين. والاختيار الأول ده يا شباب اللي هو لو انت حجزت تذكرة طيران لوحدها خالص زي ما بنعمل كالمعتاد، يعني بتدخل على الموقع الخاص بالخطوط السعودية أو طيران النيل أو طيران ناس أيا كان. بعد ما تحجز التذكرة بتاعتك بتاخد الرقم المرجعي وتدخل على الموقع هنا، وطبعا أنا هسيب لكم الروابط كلها أسفل الفيديو. فبتدخل هنا وتكتب الرقم المرجعي، وبعد ما تكتب الرقم المرجعي بتحدد هنا اختيار للتحقق، بتضغط عليه بيكتب لك الاسم الأخير، بريد إلكتروني، تاريخ الميلاد، جواز السفر، الهوية الوطنية، الإقامة.
بتكتب حاجة منهم هنا وتعمل بحث، فهيجيب لك تذكرة الطيران بتاعتك، وبعدها تدخل على الحجز للفندق اللي انت هتقعد فيه، الحجر المؤسسي. وطبعا احنا عارفين ازاي بنحجز تذاكر الطيران. ولو كتبت على جوجل الحجز او كتبت حجز تذاكر طيران على الخطوط السعودية او على مصر للطيران او على خطوط النيل او على العربية ايا كان، بيجيب لك الموقع الخاص بيهم. وهنا لو اخترنا الخطوط السعودية، وبرضه هسيب لكم رابط الحجز على الخطوط السعودية اللي هو اللي احنا فاتحينه دلوقتي، ومن هنا بتضغط احجز رحلتك، بينقلنا على الاختيارات دي زي ما احنا شايفين. اما بتختار ذهاب وعودة وتكتب بياناتك هنا، او ذهاب فقط، وبعدين تعمل بحث ونرجع تاني. ودي الطريقة الأولى يا شباب. يعني الطريقة الأولى بتدخل على الموقع الخاص بحجز تذاكر الطيران الأول، تحجز تذكرة الطيران، وبعدين ترجع على الموقع هنا تحط الرقم المرجعي اللي هو PNR، تكتبه هنا وتختار التحقق وتعمل بحث، وبعدها تدخل تحجز الفندق اللي انت هتقيم فيه الحجر المؤسسي. فدي كده أول طريقة. تاني طريقة بتختار باقات حسب المدينة اللي هي أرغب بالاختيار من عروض الباقات المتوفرة، بتضغط عليها، وهنا بينقلك على عرض باقات الحجر المؤسسي في أكتر من مدينة. عندك جدة، الدمام، الرياض، المدينة المنورة. ولو نزلنا تحت بتلاقي هنا السفر، وهنا في شوية حاجات برضو المفروض إنك تقراها. هنا أول حاجة بيقولك للحصول على باقات الحجر المؤسسي يجب أن يكون لدى الضيف رمز سجل اسم المسافر من الخطوط الجوية السعودية صالح للاستخدام، أو حجز صالح ولا يمكن الاستفادة منه إلا إذا تم حجز تذكرة الطيران من الخطوط الجوية السعودية. يعني لازم تكون حجزت تذكرة الطيران على الخطوط السعودية. وهنا بيقول لك قبل السفر يرجى تنزيل تطبيق توكلنا على الهاتف الجوال وإتمام عملية التسجيل. يعني قبل ما تسافر لازم تكون نزلت تطبيق توكلنا وسجلت عليه بياناتك. بعد كده سيتم وضع الضيوف في الحجر الصحي في أول وجهة الوصول. يسمح لأفراد الأسرة فقط الإقامة في نفس الغرفة، اللي هو الزوج، الزوجة، الأولاد، دول يكونوا في غرفة واحدة بس. بعد كده يجب على الضيوف التحقق من أحدث المعلومات حول الشروط والإرشادات المطلوبة للسفر من المصادر الرسمية والمصرح لها قبل السفر. يعني لازم حضرتك قبل ما تسافر تطلع على المعلومات الجديدة أول بأول. بعد كده سيحصل الضيوف على فحصين اثنين لكوفيد 19 عند الوصول وقبل المغادرة. يعني الحجز اللي حضرتك هتحجزه بيكون شامل الفحصين، أول يوم في الوصول واليوم الخامس. بعد كده يرجى التأكد من قراءة وفهم الشروط والأحكام، إذ أن جميع الباقات غير صالحة للاسترداد، تخضع الشروط والإجراءات للتحديث بشكل مستمر ودون إشعار مسبق. يعني ناخد بالنا يا شباب أوي في النقطة دي، إن باقة الحجز اللي أنت هتحجزها غير قابلة للاسترداد، يعني مش هتاخدها تاني. فلازم تركز وأنت بتحجز وتحط بياناتك مظبوط، وتبقى عارف أنت اخترت إيه بالظبط، وتراجع نفسك بعد ما تكتب بياناتك كلها، تراجع كويس جدا قبل ما تضغط على التاني أو على التأكيد أو الكلام اللي احنا عارفينه ده. تمام؟ وهنا دول برضو كلمتين مهمين. بيقول لك إذا كنت تحجز لأكثر من ضيف بالغ في غرفة واحدة يرجى التأكد من الالتزام بالخيارات التالية. يعني لو حضرتك هتحجز لأكتر من شخص بالغ فلازم تتأكد من الخيارات التالية، والخيارات دي هنا بيقول لك يرجى ملاحظة أنه في حال كانت رحلتك ستصل بين الساعة 12:10 مساء وحتى 9 صباحا، فسيطلب منك بشكل إلزامي حجز باقة الحجر المؤسسي لمدة 7 ليالي. يعني خد بالك إنك لو حجزت ويكون وصولك في الفندق ما بين 12 لحد 9 صباحا اللي هو الفترة المسائية، يعني هيكون عليك إلزامي إنك تحجز 7 ليالي. فأنا مش عارف إيه السبب لكن هم كاتبينها كده، فلازم ناخد بالنا. اللي يحجز يحاول يخلي ميعاد الوصول للفندق يكون بالنهار، بلاش بالفترة المسائية دي، عشان ما تضطرش تحجز 7 ليالي. ودي نقطة مهمة جدا يا شباب، خدوا بالكم منها. يعني عندك هنا واحد بالغ وواحد طفل، ده يكون الأب أو الأم مع طفل، ماشي؟ دي برضو دي حاجات مهمة. يعني لو عندك واحد بالغ وعندك طفل، البالغ ده يكون الأب أو الأم ومعاهم طفل. لو عندك واحد بالغ وطفلين في غرفة مزدوجة، البالغ يكون الأب أو الأم ومعاهم طفلين. بعد كده لو
عندك بالغان في غرفة مزدوجة، لو اتنين بالغين في غرفة مزدوجة دول يكونوا الزوج والزوجة فقط. لو بالغان وواحد طفل يبقوا يكونوا الأب والأم ومعاهم طفل واحد بس. فدي برضو معلومات مهمة لازم تاخد بالك وانت بتسجل الحجز بتاعك للحجر المؤسسي، ان انت تخلي ميعاد وصولك بالنهار مش بالليل عشان ما تضطرش ان انت تحجز 7 ليالي. تعالوا نرجع تاني لفوق. لو اخترنا من الباقات دي على سبيل المثال جدة، نضغط عليها وهنا بينقلنا على الحجز للفنادق. عندك انواع فنادق كتير جدا زي ما احنا شايفين، بتختار منها، وهنا دي ارقام بالريال السعودي. يعني عندك هنا 4 ليالي، وجبات الطعام يوميا 3، مواصلات المطار اللي هو من المطار للفندق 2، فحص كوفيد 19. وهنا السعر للشخص الواحد في غرفة فردية، وهنا عندك 1554 ريال سعودي. يعني في جدة متوسط الأسعار يا شباب 1550 ريال، وفي عندك 1800 ريال على حسب مستوى الفندق طبعا. فأنت بتدخل تحجز من هنا. يعني لو اخترنا على سبيل المثال هنا تأكد من التوفر والمتابعة، فهنضغط عليها. هنا بيطلب منك انك تدخل الرقم المرجعي اللي اتكلمنا عليه من شوية، اللي هو الحجز تذكرة الطيران. عندنا آخر حاجة اللي هي الباقة، لو ضغطنا عليها ودي يا شباب اللي هي بتبقى باكج. هنا بيقول لك book your holidays package with us، يعني احجز الباقة بتاعتك معانا. وهنا قال لك في ذهاب فقط أو راوند تريب اللي هي ذهاب وعودة. فبتضغط هنا تشوف من مطار مثلا القاهرة لمطار جدة أو الدمام أو الرياض أيا كان، وتكتب التاريخ بتاعك، تاريخ المغادرة، وبتختار هنا غرفة، بتفتح السهم وفي عندك هنا أكتر من اختيار. وده اختيار الفندق اللي هو للحجر المؤسسي، بتختار كام غرفة يعني عندك هنا كام البالغ، كام واحد أكبر من 17 سنة، وعندك الأطفال. ولو عايز تضيف غرفة تكتب إضافة تانية، يعني دي أول غرفة تخلصها. وبعد كده لو عندك ناس تانية أو هتحجز أكتر من أسرة مثلا هتضغط إضافة غرفة. وفي عندك هنا عرض الباقات، والأخيرة دي اللي هي الباقة شاملة، اللي هي الحجز تذكرة الطيران مع الحجر المؤسسي مع بعض باكج واحدة. إنما الأولى والتانية بتكون أنت حجزت تذكرة الطيران لوحدها ومعاك الرقم المرجعي أو الرمز المرجعي، بتدخل تختار حاجة من الاتنين دول. إنما التالتة أنت بتدخل تحجز من هنا على طول تذكرة الطيران ومعاها الحجر المؤسسي مرة واحدة. وبكده يا شباب نكون اتكلمنا عن تفاصيل الطريقة للحجز، ازاي تحجز تذكرة الطيران لوحدها، ازاي تحجز الفندق للحجر المؤسسي لوحده، او ازاي انك تحجز الاتنين مع بعض كباقة او باكج واحدة من الموقع اللي احنا شايفينه ده، مع الاسعار مع الاشتراطات والتعليمات كلها اللي احنا قرأناها مع بعض. فياريت تاخد بالك من كل الأمور دي وتمشي مع الفيديو خطوة بخطوة، وإن شاء الله تقدر تحجز أونلاين بدون ما ترجع لأي شركة أو لأي مكتب. وبإذن الله توصل على خير للسعودية بألف سلامة. وانتظروني في فيديوهات قادمة إن شاء الله مع أخبار ومعلومات مفيدة. وفي النهاية بشكر حضراتكم على متابعة الفيديو. كان معاكم أحمد طه من قناة سمارت انجينيرينج. ولو محتاج أي معلومة عن أي موقع، أو محتاج تحمل أي برنامج، أو محتاج تعمل أي إجراء حكومي أونلاين، اكتب لي في كومنت وأنا هرد عليك. وما تنساش اللايك والشير والاشتراك في القناة. وشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.